السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نديرو ان نوفيل فيديو. بيان سور راني انتقلت من كونتا اناليتيك عاوتاني لا فيسكاليتي، يعني باش نجاوب اللي كيخليو لي كومونتير ولا فيسكاليتي. دونك درت واحد لي فيديو ماشي غون شوز، درت على الريغولاريزاسيون ديال لا سيسيون ديال بيان سور على لا تي في ا. درت اون فيديو كونسيرنون لا تي في ا، الفرق ما بين لو ريجيم دو ديبي ريجيم دي زونكاسمون. اليوم ان شاء الله غنعاود الدرس ديال لا تي في ا، حتى لا كانت واحد لي بارتي اللي خصهم اون فيديو خاصه بهم. داكوغ، غادي ندير لهم اون فيديو خاصه بهم. دونك نبداو اليوم تي في ا الدرس من الاول. بيان concernant la TVA, bien sûr, je vais commencer par les mécanismes et caractères généraux. يعني en général ملي كنسمعوا التيفيا شحال من واحد كتجيه بانها واحد لا تاكس اللي كتحملها لونتربريز، الوغ كو في الواقع لا، هي واحد لامبو انديريكت انكوربوري دون لو بري دو برودوي. يعني اي حاجه كنشريوها الثمن ديالها راه داخل فيه التيفيا، غير النسبه المئويه اللي كتحسب على داك لو برودوي على حسب واش مثلا نعطيكم مثال بسيط، بحال مثلا فاش كنشريو التيفيا اللي كنخلصوا مثلا على ان سيرفيس بانكير، لوطو تي في ديالها ماشي هو اللي مثلا ملي كنشريو باغ اكزومبل منظف. داكوغ، دونك على حسب كاينين من بعد غنشوفوا لي طو. هي المهم هي واحد ان بورسونتاج، واحد نسبه مئويه اللي كتحسب على لو بيان. غير شكون كيخلص اللي كيتحمل هاد الضريبه هادي ولا هاد لا تاكس؟ اللي كيتحملها هو لو كونسوماتور فينال. مثلا الضريبه على ستيلو ما كيتحملهاش لونتربريز اللي صنعت ستيلو ولا لونتربريز اللي باعت ستيلو، كيتحملها الكونسوماتور. انا اللي شريت ستيلو انا اللي كنتحمل هذيك الضريبه، دونك كيتحملها المستهلك النهائي او لو كونسوماتور فينال. كيقول عليها ان امبو افوغل اي انجوست. اش كتعني افوغل؟ يعني بحال نقدروا حنا نقولوا ما كتشوفش، يعني عمياء، وانجوست يعني غير عادله. علاش؟ لان مثلا ملي كنمشي انا نشري ستيلو، مثلا انا الدخل ديالي 2000 درهم، كنشري ستيلو مثلا مثلا ب 2 درهم، خلصت تي في باغ اكزومبل بواحد لوطو مثلا خلصت 20% ولا 7% ولا. دونك هذاك الدواء اولا هذاك لو سيرفيس بانكير اولا هذاك ستيلو كيما كيشريه لو ريش، يعني الانسان اللي غني، كيما كيشري الفقير. دونك هذه الضريبه بما ان لو برودوي كيتباع بنفس الثمن للفقير والغني، يعني كلنا كنتحملوا نفس الضريبه، ولهذا هي ضريبه غير عادله وما ما كتراعيش الحاله الاجتماعيه والاقتصاديه ديال الانسان اللي شراها. دونك بما ان الفوندور ولا البائع ولا لو فورنيسور هو اللي كيخلص الضريبه وداخل في هذه الضريبه، دونك شنو الدور ديالو هو؟ بما ان المستهلك هو اللي كيستهلك، اذا هذا البائع اللي كنهضروا عليه ما هو الا وسيط ما بين من؟ ما بين المشتري اللي هو لو كليون، اللي هو لو كليون ماشي اي كليون، المستهلك النهائي، لان يقدر يكون لو كليون واحد لونتربريز واحده اخرى. دونك المستهلك النهائي هو اللي كيكون كيخلصها. دونك لونتربريز كتلعب الدور ديال الوسيط الانترميديير ما بين لادمينستراسيون فيسكال اللي هي اداره الضرائب ومن المستهلك النهائي. ندير واحد مثال، عندي واحد اون بولونجري. هاد لي بولونجري بيان سور كتشري دي ماتيير بروميير بحال لا فارين، كتخلص الماء، الضو، لي كونسومابل، الزيت، الطحين الى اخره الى اخره، من كتشريهم من عند ان فورنيسور. دونك نهار لي شريت هاد لي ماتيير بروميير كدير لا ترانسفورماسيون بيان سور، كدير دي برودوي فيني، منتوجات نهائيه الصنع اللي هي جميع، كاين الخبز، كاين لي كرواسون، حلوى، لي غاتو الى اخره. دونك نهار لي شرات لي ماتيير بروميير غتخلص واحد الضريبه، دونك كتخلص الثمن باش شريت زائد واحد الضريبه. هاد الضريبه كتسمى تي في ريكوبيرابل، سميناها ريكوبيرابل، اون فا لا ريكوبيري، غادي نسترجعوها من بعد. دونك ديجا في التسميه راه حنا خلصناها، ولكن حنا اون طون كونتربريز خلصناها، ولكن من بعد غنسترجعوها. من عند غنسترجعوها؟ من عند لادمينستراسيون فيسكال. فوقاش؟ كيفاش غنديروا هاد الميكانيزم؟ تبعوا معايا. دونك نهار اللي كنشري كنخلص الثمن زائد واحد الضريبه، نهار اللي كنبيع كنقبض الثمن زائد واحد الضريبه. هاد الضريبه سميتها تي في فاكتوري. في البلان كونطابل فرونسي سميتها تي في كوليكتي، يعني اسهل ونفهموها اكثر. علاش سموها كوليكتي؟ لان هاد لونتربريز اللي هي لا بولونجري هي لا كوليكت كتجمعها،
دونك نهار اللي كتبيع كتاخذ تيفيا. هاد التيفيا شكون اللي كيتسالها لها؟ كتسالها لها لادمينستراسيون فيسكال، اداره الضرائب. النهار اللي كتشري كتخلص الثمن زائد واحد التيفيا اللي خصها تسترجعها من اداره الضرائب. دونك هنا لونتربريز عندها واحد العلاقه مزدوجه، كتخلص واحد التيفيا اللي خصها ترجعها وكتقبض واحد التيفيا اللي خصها تعطيها لماليها اللي شكون هما اللي هي لادمينستراسيون فيسكال. دونك لا TVA perçue par l'administration fiscale, TVA اللي غتعطي لونتربريز شنو هي اللي غتعطي هاد لا بولونجري؟ هي التيفيا اللي خدات من عند لو كليون، تحيد من التيفيا اللي هي باغا تسترجع. صافي مثلا الا كانت التيفيا فاكتوري هي 100 وهي كتسال لادمينستراسيون فيسكال 80، دونك كتحاسب مع لادمينستراسيون فيسكال كتقول ليها انت كتساليني 100 وانا كنسالك 80، شحال بقيتي كتساليني؟ كتساليني 20، دونك كتخلص لها 20. الحاله المعاكسه هو شنو؟ كتكون هاد التيفيا فاكتوري صغر من التيفيا ريكوبيرابل. صافي دير كوا انا جمعت ليطا ولا لادمينستراسيون فيسكال جمعت لها 80 وانا كنتسالها مثلا 120 باش ما نغلطكمش نبدل الارقام. دونك انا كنتسالها 80 باردون هي كتسالني 80 وانا كنتسالها 120، دونك كتولي عندي 80 ناقص 120 هي ناقص 40. صافي داك شكون اللي بقى يتسال الاخر؟ انا اللي بقيت كنتسال لادمينستراسيون فيسكال. المبدا هو ان لادمينستراسيون فيسكال ما كترجعش الفلوس، كتقول لك حتى الشهر الاخر ونتحاسبوا. الشهر الاخر الا كانت كتسالني لادمينستراسيون فيسكال اش غدير؟ دوك الفلوس اللي بقيت كنتسالها في الشهر اللي فات غتنقصهم ليا من الفلوس اللي كتسالني في الشهر الماشي. دونك هادشي غنشوفوه في ان اكزومبل. والحاله اللي كنبقى نتسال انا لادمينستراسيون فيسكال كنقول بلي عندي ان كريدي دو TVA. بيان كونسيرنون الشون دابليكاسيون، الشون دابليكاسيون غنشوفو اول حاجه غنشوفوها هي لا تيريتورياليتي، ولكن ما فيها باس نديرو اون تيت ديفينيسيون. دونك الشون دابليكاسيون اش كتعني الشون دابليكاسيون؟ هما الحوايج اللي كتطبق عليهم اللي خاضعين للتيفيا ou bien la taxe sur la valeur ajoutée. La taxe sur la valeur ajoutée est une taxe sur le chiffre d'affaires. Bien sûr دائما كتحسب على الشيفر d'affaires، والشيفر d'affaires الناس اللي جداد هو le montant net des ventes. aux opérations de nature industrielle جميع العمليات الصناعيه والتجاريه والحرفيه relevant de l'exercice d'une profession libérale accomplie au Maroc، يعني وكل ما كيتعلق بلي بروفيسيون ليبرال في المغرب. وخاضعين ليه عاوتاني لي زوبيراسيون دامبورطاسيون، يعني لي زوبيراسيون ديال الاستيراد. دونك تيريتورياليتي ملي قلنا هنا او ماروك يعني كنهضروا على العمليات اللي كتكون في المغرب. شنو هما لي زوبيراسيون اللي نقدروا نقولوا عليهم انهم فات او ماروك؟ كاين les ventes lorsque celle-ci est réalisée aux conditions de livraison de marchandises au Maroc، يعني les ventes اللي كيكونوا كاينين في المغرب. أولا de toute autre opération lorsque la prestation fournie, le service rendu, le droit cédé ou l'objet loué sont exploités ou utilisés au Maroc. يعني شي حاجة اللي واخا تكون ما مصنوعاش في المغرب ولكن مستعملة أو تباعت أو تكرات أو تستعملات ولا تستغلات سورتو au Maroc، يعني في المغرب. Bien sûr, la plupart des opérations économiques sont soumises à la TVA. Donc, تقريبا معظم العمليات الاقتصاديه هي خاضعه للتيفيا. سوبوندون في حين certaines opérations n'entrent pas dans le champ d'application de TVA، كاين واحد لي زوبيراسيون اللي ما خاضعينش للتيفيا. دونك هاد لي زوبيراسيون qui entrent dans le champ d'application sont pour partie exonérées، يعني اللي ما خاضعينش كيكونوا سواء معفيين كاملين او لا معفيين جزئيا. دونك الاعفاء يقدر يكون جزئي ولا كلي على حسب واحد لي موتيف، واحد الاسباب كتكون يا اما اقتصاديه ولا اجتماعيه. دونك لو شيما اللي غنفهموا به هو هذا. دونك عندي المجموع ديال لي زوبيراسيون ايكونوميك هو هذا، فيه دي زوبيراسيون كي نونتر با دون لو شون دابليكاسيون يعني غير خاضعين للتيفيا، وكاينين دي زوبيراسيون اللي خاضعين باردون دي زوبيراسيون خاضعين للتيفيا ودي زوبيراسيون غير خاضعين للتيفيا. دونك غير خاضعين للتيفيا باينين، يعني كلهم راهم ما كنخلصوش عليهم TVA. من لي زوبيراسيون اللي خاضعين للتيفيا فيهم دي زوبيراسيون امبوزابل على التيفيا، وكاينين اللي معفيين من التيفيا، يعني هادو اللي في لو شون دابليكاسيون هما في لو شون دابليكاسيون، ولكن كاينين اللي امبوزابل وكاينين اللي معفيين. هاد المعفيين كاينين نوعين، كاين
avec droit à déduction يعني عندنا الحق نديروا لا ديدكسيون ديال التي اللي خلصنا نهار اللي شرينا لي زينبوت ولا المدخلات وكاينه اللي ما كتعطينيش حق ديال لا ديدكسيون. بيان دابا غنشوفوا لاسيت دو لا تي في لاسيت دو لا تي اول حاجه غنشوفوا لو في جينيراتور. لو في جينيراتور بيان سور هنا كاينين عندي جوج الانواع ديال لي ريجيم. هنا جو فو سينيال راه كاين ان اكزامبل يعني درت فيه اون ابليكاسيون على هاد النوعين كيفاش نحسبوا التي في الريجيم دي زونكاسمون وكيفاش نحسبوا في الريجيم دو ديبي. دونك انا في ليكزامبل اللي غندير لكم دابا ندير لكم اكزامبل ريجيم ديبي يعني مع لا فاكتوراسيون. بغيتو تشوفوا كيفاش نحسبوا الفرق بيناتهم راه كاينه اون فيديو خاصه ب لي ريجيم ديال التي ريجيم ديبي ريجيم دونكاسمون اللي فيه دي زابليكاسيون في الحالتين. دونك فوقاش كنقولوا عندي ريجيم دو ديبي. Ce régime coïncide avec la facturation ou l'inscription en comptabilité de la créance. يعني انني une fois درت vente de marchandises ما كيهمنيش كنعتبر بان التي تما راه لونتربريز يعني راه تما كنحسب التي ما كنتسناش حتى النهار اللي خلصني الكليون ولا انا نخلص لو فورنيسور. Par contre, le régime des encaissements, le fait générateur de la taxe sur la valeur ajoutée est constitué par l'encaissement total ou partiel. Donc, l'encaissement partiel, كنبقى نتبع داك l'encaissement. Donc, TVA ما غنخلص هنا في الريجيم دو ديبي كنخلص كل شيء بمجرد كندير لونجسترمون كونطابل بمجرد كنتوصل بلا فاكتور ولا كنصيفط لا فاكتور راني بالنسبه ليا التي راها يعني كنحسبها. Par contre, في الريجيم دي زونكاسمون ان الفي جينيراتور يعني ان التي ما كتحسب حتى كيكون لونكاسمون توتال ولا بارسيال ديال لو بري دو مارشانديز ولا ديال لي ترافو ولا ديال لي سيرفيس. دونك les contribuables qui en font la déclaration avant le 1er janvier ou dans les 30 jours qui suivent la date de début de leur activité sont autorisés à acquitter la taxe d'après le régime de débit. Ça veut dire les entreprises ou bien اللي كيديروا الديكلاراسيون ديالهم قبل من 1er janvier ولا في لي 30 جور اللي كيبداو بها لاكتيفيتي ديالهم. دونك لادمينستراسيون فيسكال اي لي اوتوريز يعني كتسمح لهم باش يديروا لا تاكس دابري لو ريجيم دو ديبي. دونك باش يعني بغيتو تزيدوا تفهموا اكثر انا قلت لكم فوا اون فيديو راه كاينه في لاشين ديالي لي زابليكاسيون في هذه الحاله وفي هذه الحاله يعني اون ابليكاسيون كيفاش نحسبوا سولون ريجيم دو ديبي وكيفاش نحسبوا سولون ريجيم دي زونكاسمون. لا باز امبوزابل. شنو هي لا باز امبوزابل؟ يعني على واش كنحسبوا هاد لا تي. دونك شنو قلنا قبيله؟ قلنا بصفه عامه هي على لو شيفر دافير. لكن le chiffre d'affaires imposable comprend le prix de marchandise, donc le prix, زائد les travaux, les services et les recettes accessoires qui s'y rapportent, ainsi que les frais, les droits et taxes y afférents à l'exception de la taxe sur la valeur ajoutée. يعني هادو هما les éléments اللي كيدخلوا في chiffre d'affaires imposable. Bien, donc تولي عندي base imposable égale prix de vente. كنحيدوا منه les réductions commerciales et financières. هادو راه اللي بغيتو تشوفوهم لي ريدكسيون كوميرسيال فينانسيير في الدرس ديال لا كونتابيليتي غتشوفوا ان ريزومي راني دايرها في لاشين على كيفاش كنحسبوا لي ريدكسيون كوميرسيال فينانسيير بلوس لي فري اكسيسوار. شنو هما لي فري اكسيسوار؟ كاين فري دو ترونسبور فري دو كوميسيون دو كورتاج فري داسيورونس ايتترا بلوس دروا اي تاكس على اكسبسيون بيان سور ما يمكنش نحسبوا التي على التي. تري بيان. دابا غنشوفوا لاسيت. في لاسيت غنشوفوا اول حاجه في لاسيت غنشوفوا ثالث حاجه سي لو طو دو لا تي. بالنسبه للطو عندي نوعين كاين ادفو فالوريم وكاين لي طو سبيسيفيك. بالنسبه لهاد لي طو هادو كاين عندي فيه طو نورمال اللي معروف اللي هو فيكسي 20% وكاينين لي طو اللي ريدوي كاين 7% 10% 14%. Donc, bien sûr, les produits de première nécessité, médicaments, etc., c'est 7%. Par exemple, les services bancaires, 10%. Par exemple, transport, il y a des حالات كاين 14 ومن بعد كاين 20%. راه لا كونتابيليتي تفهموا مزيان. بالنسبة لي طو سبيسيفيك ما كيكونوش مثلا 7% 14%. كاين par exemple هنا المثال اللي عطيتكم livraison les ventes autrement
cas consommé sur place, pourtant sur vin, boissons alcoolisées et d'eau, كنخلصوا 100 dirhams par hectolitre. يعني ما كاينش pourcentage. يعني 100 درهم على كل hectolitre ديال هاد les boissons alcoolisées par exemple. Régime d'imposition. Donc le régime d'imposition, كاين عندي deux régimes. Soit la taxe sur la valeur ajoutée est due par les personnes qui réalisent les opérations situées obligatoirement ou par option dans le champ d'application de la taxe. L'imposition des redevables s'effectue soit sous un des juges régime de la déclaration mensuelle, soit sous celui de la déclaration trimestrielle. On a le farq avec une déclaration mensuelle ou trimestrielle, bien sûr, ou la hasab chiffre d'affaires. Donc, la liquidation consiste à calculer le montant de la TVA due par la CGT sur la base de la formule suivante. Donc, on cherche la formule de la déclaration mensuelle. TVA due pour le mois M, maintenant janvier, كتساوي هي TVA facturée ديال mois de janvier, moins TVA récupérable sur charge ديال mois de janvier, moins TVA récupérable sur immobilisation ديال mois de janvier. غير واحد الحاجه نأكد نسينيالي لكم، غتقدروا تلقاو واحد لي مانيوال مثلا ولا دي ليفر ولا دي بوكا اللي غتلقاو فيهم باللي كتلقاو هنا ان موان راه ماشي هنا خطا او لازم خطا، غير القانون تبدل. كان واحد لو موا دو ديكالاج، هنا كانوا كيديروا بحال مثلا جونفي كنديروا لو موا ديسمبر اللي قبل منه. دونك الفورمول الجديده هي هذه، دونك نفس لو موا. بالنسبه للريجيم دو لا ديكلاراسيون تريمستريال TVA due pour le trimestre T1 التريمستر الاول كيساوي TVA فاكتوري ديال التريمستر الاول moins TVA récupérable sur charge التريمستر الاول moins TVA récupérable sur immobilisation ديال التريمستر الاول. هذا سي ان اكزامبل. دونك باش نحسبوا هذا الشيء غنديروا ان اكزامبل d'application. Soit le tableau suivant présentant les montants de la TVA. انا لاحظوا معايا الطابلو ما غيكونش فيه chiffre d'affaires ولا les ventes ولا les achats، غيكون فيه التTVA محسوبه pour le premier trimestre de l'année 2019 régime de débit. هنا درت pour simplifier درت ان régime de débit. Bien. عندي TVA فاكتوري، عندي لي موا واخا قلت تريمستر راني زدت واحد الموا دافريل غير باش ندير لكم واحد لوكال اللي غنهضر عليها من بعد. دونك جانفي عندي TVA فاكتوري ديالو TVA récupérable sur charge TVA récupérable sur immobilisation et ainsi de suite février mars avril. سؤال calculer. دونك هنا هاد لابليكاسيون غنستعملوها بجوج، نديروا الاولى في الديكلاراسيون مونسيال والثانيه في الديكلاراسيون تريمستريال. دونك نبداو بالديكلاراسيون مونسيال. دونك عندي TVA فاكتوري 100 000، TVA récupérable sur charge 40 000، TVA récupérable sur immobilisation 50 000. دونك 100 000 moins 90 000 TVA due égale 100 ناقص 40 تعطيني 60 ناقص 50 تعطيني 10. دونك TVA due هي 10000. علاش درت TVA due TVA à payer؟ يعني TVA اللي خصني نخلص هي 10000. شحال غنخلص؟ 10000. غنقول لكم علاش درت هاد لي دو كولوم. فيفري 120 moins 100 000 كتعطيني 20 000. دونك 20 000. دابا الموا د مارس عندي 150 moins 170 150000 ناقص 170 غتعطيني هي شحال؟ ناقص 20. دونك شكون اللي بقيت السنه الاخر؟ راني الريكوبيرابل كبر من الفاكتوري، يعني انا اللي هي لونتربريز بقيت كنتسنى لادمينستراسيون فيسكال. دونك عندي ان كريدي دو تي في شحال؟ 20000. تي في ا بي ما نخلص والو. دونك نورمالمون المنطق تيقول انا خصني نرجعوا لي 20000 ديالي. لادمينستراسيون فيسكال ما كترجعش. فوقاش نرجع هاد الفلوس ديالي؟ نشوف الشهر الماجي عندي 55000 ناقص 30 شحال كتعطيني؟ هي 25. ها هي التي في ديو 25. شحال كتسال لادمينستراسيون فيسكال؟ 20000. دونك كتسالني 25 كنتسال 20 دونك شحال غنخلص؟ 5000. دونك هذا علاش درت هذا افريل غير باش ندير لكم هذا لو كا ديال كريدي دو تي في. فوالا لا فيديو بيان سور. دابا غنديرو باردون حتى بدي كملت. دونك باقا لي ديكلاراسيون تريمستريال. في التريمستريال اش غندير؟ ما غنحسبش كل شهر بوحدو. دونك كندير توتال ديال فاكتوري، توتال ديال ريكوبيرابل سور شارج، توتال ديال ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون ديال من ديال ان تريمستر شكون عندي؟ جانفي فيفري مارس. دونك ولات عندي 370000 moins 80000 moins 280 يعني 370 moins 360
Donc, TVA adulte, c'est 10 000 que je vais, et TVA que je vais payer. Donc, voilà, la vidéo touche à sa fin. Merci pour votre attention. N'oubliez pas de liker les vidéos pour m'encourager, de s'abonner à la chaîne et de partager avec